الرفاق الأعزاء، منتج البيبسي كولا الآن موجود في الاتحاد السوفيتي ويعمل لأجلكم. طلع على هالخطوط، تقول زعانف قرش. هي جوانح. انت مقدر أهمية هي اللحظة؟ حاسس وكأني بالمستقبل. مزبوط يا أركاش، لأنه المستقبل صار عنا. طلع حواليك، تخيل من أسبوعين بس كريستيان ديور طلعوا مسيرة مع شوية عرضات أزياء بالساحة الحمراء، واليوم نحن بمعرض أمريكي بسكولونينكي. ما فهمت شو قصدك؟ أنا قصدي الدول عم تتعلم تتعايش مع بعضها وعم تنشال كل الحواجز وعم يحاولوا ينطلقوا لقدام. المستقبل الشيوعي المشرق رح نوصل له بنفس هي الجوانب. ايه هلا رح نطير. شفت الكتالوج تبعها؟ هي طون حديد، تصرف كتير وعزمها كتير ضعيف. بهي على لينينغراد ما رح توصل، مو على المستقبل المشرق. ما بتذكر حدا طلب رأيك يا رفيقنا خدام البحارة. امشي. وليش هالمسخرة؟ لأنك مو فاهمان الأهمية التاريخية للحدث. وانتم مختصين يعني؟ فعلياً إيه؟ ايه. نحن من وزارة خارجية الاتحاد إذا متذكر. تاخدوا بيبسي يا رفاق؟ شكراً إلك. بتمنى هالمشروب يكون طعمته حلوة مثل ضحكتك. رح نشرب بصحة ضحكتك وهالجمعة يا دولوريس. قولي لي شو رأيك بالاتحاد السوفيتي؟ انتوا انتبهتوا لاسمي؟ حضرتك بتحكي اسباني منيح، برافو. شكراً لك. تعلموا كيف تتعاملوا مع الأجانب، بدكم كتير لتصيروا مثلي. بيبسي؟ شكراً لك. شكراً لك. أنا مو راضيان على السيرك اللي عم يصير هون، وما عندي ثقة بالأمريكان. إلنا 40 سنة بنبني بهالبلد، مو منشان نخسرها هيك بسهولة منشان علبة كولا. أخذ لكم صورة؟ تعالوا شباب، تعالوا نعرض عضلاتنا للرأسمالية. سكر محروق. تسمحي لي وحدة؟ ممكن؟ شكرا، يسلموا. شوفي العلاقة. من 5 سنين ما شربت منها. البيبسي هي الشيء الوحيد اللي مشتاقت له من أمريكا. شكرا لك يا رفيق، ممكن ترجعه؟ شكراً لك. تفضلي. رفاقنا الأعزاء، السيد رئيس مجلس وزراء الاتحاد السوفيتي نيكيتا خروشوف سيرجيفيتش ونائب رئيس الولايات المتحدة ريتشارد نيكسون. يبدو أنك متوتر وحانق جدا، كأنك تريد العراق الآن. أنا سعيد بوجودي هنا. هذه لحظة مهمة في حياة شعبينا. هالشي مو منيح ستيبانوفيتش. بعرف، ما في داعي تحكي. نثق ببعضنا البعض وبشعبينا. إيغور ستيبانوفيتش صديقي الغالي، يا أهلاً. بهنيكم على نجاح الدبلوماسية السوفيتية العظيمة. فالنتين فارنيكوف، رئيس القسم الدولي باللجنة المركزية للحزب الشيوعي. روتا كارلوفنا بلاومي، أحسن موظفين قسم أمريكا. عندي علم، هي نفسها البنت الأمريكية. ليتوانية، وبالدرجة الأولى أنا شيوعية. طبعاً. شو لك؟ بيريكوف غريغوري فلاديميروفيتش، نائب رئيس قطاع ألمانيا الشرقية. أنت رحت بسرعة لدرجة إني ما لحقت أقول لك شكرا. ما أنا مشكلة، أساساً مو مستاهل الشكر. كل الأحوال بتشكرك. نحن لا نعي. سوف نرى ردة الشعب السوفيتي على هذه. مو حابب أعطلكم، ونتمنى أن تكون بهنيك من قلبي على النجاح مرة تانية. اقتصاديا بين بلدينا. نحن لا نعدك بأن يكون هذا التعاون ناجحا. لا تصدق ما قلته لك منذ قليل، إنني أمزح. هي مهزلة. هذا فقط كي يخفف التوتر الذي تشعر به بوقوفك أمامي، لأن الاتحاد السوفيتي له هيبة. كيف بصير هيك ستيبانوفيتش؟ ونحن نحاول. هذا زمن جديد ودبلوماسيتنا لازم تتجدد. نحن بحاجة لقسم يكون فيه شباب كلهم حيوية، وبدنا يكونوا محترفين، والأهم ناس متفائلين.
وبيعرفوا العالم الغربي وكل عاداته. وأنا أشكر لكم. نحن لازم نعلم الدبلوماسيين تبعنا كيف يحاكوا زملائهم الأجانب من جديد. ومنين بدي اجمالك ناس يكونوا مثلك؟ فيك تقولي لي انت بتعرفي شي وحده امريكيه هربت على الاتحاد السوفيتي وتزوجت طيار سوفيتي؟ ومين اللي قال لك لازمنا أمريكيات؟ بدنا شباب متمرسين ومنلاقيهم. كتير حلوة. اوه ورجوني. فعلا طالعة حلوة هالصورة. من بعد إذنكم ممكن لحظة يا شباب؟ مين بيكون؟ ايه رفيق بيترو. اليوم في عندها اجتماع مع النساء السوفيتيات. ماشي ماشي. روتا كارلوفنا رح تيجي بعد التنتين. ايه تماما اكيد. بخبرها، رح خبرها. حاضر، تحت امرك. صباح الخير. ايه وحضرتك مين بتكون؟ بدي روتا كارلوفنا. رح تكون بعد التنتين، بعرف هالشي. حضرتك لحظة واحدة. معك فريق تحليل المعلومات مكتب بلاومني، تفضل. مع السلامة. أيوة، ليش ما خبرتني إنك المدير الجديد؟ بتحب تشوف المكتب؟ تفضل. إذا بتحتاج حضرتك أي وثائق من الأرشيف أنا موجودة. إلك زمان بالوزارة؟ من 35 أنا موجودة هون. من الحرس القديم يعني. جيبي لي الملفات الشخصية للموظفين لو سمحتي. ماشي فوراً. نحن ما حطينا المراية لسه. لا تواخذيني روتا كارلوفنا، بس انت بتعرفي هي مانا غرفة نوم فرنسية. في أخبار عن باريس؟ شو، خلصت البودرة الفرنسية يعني؟ السوفيتية تبعنا مسيئة. شو في أخبار؟ قولي لي شو اللي بدك تعرفيه انت؟ بصراحة أنا بيهمني أعرف رح يقبلوا مشروعي اللي قدمناه عن لقاء الرؤساء بباريس. إلي سنة عم اشتغل على هالموضوع. عم يتناقشوا لسه. كولا مو وقتها. بالمناسبة عندك ضيوف عم يستنوكي.
مين هدول الضيوف؟ مبين جاي لهون غصب عنه. شو اللي عرفك؟ شو عرفني؟ ما شفت وشه كيف؟ عادي ما فيه شيء. معقول انتو ما لاحظتوا هالشي؟ هو مو مبسوط، مبين مكتوب عاجبينه انه متقلع. ما كنت بعرفك بهالخطورة. لا أنا ما بظن يكون هيك الموضوع. طيب بلكي هذا تفتيش. نحن صرنا بسنة ال60، مالنا بالثلاثينات اللي بتعرفوها. رفاق روقوا. على شو بدهم يدوروا؟ أنت مجنون؟ ما هون وبكل مكان في مستودع للصحافة الممنوعة. هي مثلا على الصفحة الأولى كاريكاتور عن الرفيق خروشوف. أندريوش مو ناقص غير تشرب هون. إذا شافتك ناديجدا رح تموتك. وين حط هاي الملفات؟ على مكتب الرفيق بريكوف. معقول تكون هي ملفاتنا؟ الواضح حتبلش الحرب. رفيق بيريكوف، هذا حضرتك؟ روتا كارلوفنا. ممكن تشرح لي فوراً مين اللي سمح لك تقرب على أغراضي الشخصية بهذا الشكل؟ هذا مكتب رسمي وما في شيء اسمه أغراض شخصية. عن جد؟ هذا لإلك؟ اسمعيني رفيقة، صدقيني تعييني بهذا المنصب هو تقدير عالي للشغل اللي حضرتك عملتيه ولمنجزك. واضح، مشان هيك شالوني من منصب مدير منصبك كان القائم بأعمال المدير، ما هيك؟ خلص ما بقى اتحمل. الجولف هو قبل كل شيء لحتى نقضي وقت مع بعض، ومشان هيك أركاش أنت شو عم تعمل؟ مالي قادر أنا أقعد هيك، أنا عن جد كتير مضغوط. اسمعوا يا رفاق، نحن بدنا مرسال. مين بيروح لعند ناديجدا؟ أوه لا تفكروا روح لعندها. موراتوف أنت نقطة ضعف. وبعدين بالنسبة لشخص مثلك عنده مكتب وشقة بعمر 26 ما في شيء ممكن يصعب عليه. شو بدك هالمرة؟ شو رأي حضرتك؟ مو شايفتينا كيف كلنا خايفين؟ بالوزارة ما في مكان للحساسين. في أسئلة تانية؟ ناديجدا بيتروفنا، ما تكوني قاسية هيك معي. مين بيكون؟ هو منهم؟ ليك موراتوف، هذا مديركم الجديد. ناديجا بتروفنا، اجمعي القسم. أندري فلاديميروفيتش موراتوف، خلق وربي بفرنسا، دارس علاقات دولية. أندري عنا مختص بالديمقراطيات الإفريقية الشابة. لهالسبب هو عم يتعلم ألعاب اللي محتلينهم يعني؟ مختص معي له بديل بكوبا وأمريكا اللاتينية، ليونيد بتروفيتش كورنييف من لينغراد. ربي بين أولاد الجمهوريين الإسبان. أهلين رفيق. أركادي يوسيفوفيتش غولوب، تخرج من معهد موسكو للعلاقات الدولية، بيحكي باللهجة المنديرينية والكانتونية كمان. عم يتعلم اليابانية، ذكاء القسم تبعنا. ويا ترى
من الذكاء أنك تحط تمثال الرفيق ستالين كهدف؟ مو كهدف، كحاجز. رفيق بيريكوف، يمكن أنا لازم أشرح لحضرتك. من كم يوم موظف السفارة السوفيتية بأمريكا الرفيق ليتشكوف وصلته دعوة مشان يلعب جولف من سيناتور ولاية فلوريدا. بس الرفيق ليتشكوف ما بيفرق بين عصاية المساحة والمضرب، ومشان هيك وكالعادة هو ناوي يعتذر. للأسف، لأنه الحديث خلال اللعبة ممكن يكون عن كتير شغلات مهمة بالنسبة لنا، ومن ضمنها شو مخططات الفريق الرئاسي. ولهذا السبب بالضبط قسمنا هلأ عم يحضر لإله ولكل زملائه شرح، وفيك تشوفه. يعني مفكرين بهاد رح يتعلم كيف رح يلعب جولف؟ ما فيك من أول مرة تتعلم كيف تقطع أخطبوط، بس فيك تعلمهم ما يشربوا من سطل المي والليمون. بيغسلوا إيديهم بهي المي. مفكرين حالكم عم تشتغلوا بأمور مهمة أنتم؟ بهالحالة مضطر فرجيكم مصير هيك وراء. يا ريت نهتم بالشغل أكتر يا رفاق، الشغل الحقيقي مو بهالطريقة بيصير. هلأ منرجع للشغل. كل التقارير اليومية لازم تكون عندي على 6. رفيق موراتوف، فضي لي المكتب تبعك فوراً لو سمحت. روق مورا، هيك بتكون قريب من الشعب. عن جد؟ معناها فضي طاولتك وانتقل لعند الشعب. انتو كأنكن عم تقصدوني بحكيكم. ما قصدتك انت ايونوف، مشان هيك روق. نفذ أركاش، هاد شغل. مبسوط هلأ؟ خلص روقوا، استراحة، في شغلات أهم بكتير. امشوا معي. يونوف، خليك هون انت. من الواضح انه نحن مو مطولين، رح يقلعنا كلياتنا. شخصية كتير غريبة. زعلان على روتا كارلوفنا. اسمعوني شباب، الفضول أبداً ما رح ينفعنا. أنا في عندي اقتراح، خلونا نجمع عنه معلومات. ليش بقى؟ شو يعني ليش؟ هذا أساس شغلنا، لازم نعرف مين هو وليش هيك طب علينا فجأة. بس في عندي شرط. أي واحد فينا بيقدر يعرف معلومات عنه من هون لبكرة هو اللي بيربح. واللي ما بيعرف وقتها بيعزمنا على مشروب. اتفقنا. يا ترى مين بتكون يا رفيق بيريكوف؟ مساء الخير. يسعد مساك. تأخرت بالرجعة اليوم. أنتجت كان نامت شوي، كانت ناطرتك. أها. بدك تتعشى سيد بيريكوف؟ لا شكراً لك. مساء الخير أعزائي المشاهدين، نقدم لكم برنامج عرض يوم الغد. في الأول من أيار كما في كل عام يحتفل الاتحاد السوفيتي بيوم اتحاد العمال العالمي. أنا اليوم ما بكيت. وبهذه برافو يا عمري. ستشاهدون الحفل الاستعراضي للأطفال. أنتجكا. خلص مو مشكلة. يا ترى عجبتك الرسمة اللي رسمت لك إياها؟ إيه كتير. لمدة لا تقل عن أسابيع. وبما أن آنيا، تعي نتفق. أنا عندي شغل وما بقدر إني نايمك كل يوم. فكانت دائما أحد أهم أهدافه هي تنمية الطفل وصقل مواهبه.
يعني ما لازم استنى، مو كل ليلة. مو كل ليلة. 9:30 ستشاهدون حلقة خاصة من برنامج تحت شمس الوطن. مشاهدينا الأعزاء، نودعكم وعمتم مساء. الهدف بمرمانا قاعدة الشرقية. أمرك سيدي. نحن عم نتواصل معهم بس هلا ما في جواب. حول. إذا اضطريتوا اضربوا فوراً. ايه خليك ماشي وراها لحتى تصيبها. سيادة العميد، الدفاع الجوي على الخط. سيادة العميد، عنا هدفين. برجع بكرر، في هدفين. سيادة العميد. وهلا راح يضيعوا. كان في أمر الاعتراض. بس سيادتك الهدف الثاني هو إلنا. خلي كل واحد فينا يعمل شغله وبس. الصواريخ جاهزة. الأول أطلق. ثاني أطلق. تم تدمير الهدف الأول. تم تدمير الهدف الأول. تم تدمير الهدف الثاني. تم تدمير الهدف الثاني. يا رقيب، حاضر سيدي. عند الرادار. وانتوا تعالوا وراي. حاضر سيدي. سافرونوف، حول. رد علي سافرونوف. ما بدي أي خربطة بالبرنامج، فهمانين علي؟ استنى حطهم جوا. فريق تحليل المعلومات، موراتوف. أندري فلاديميروفيتش. تفضل. شوف موراتوف. شو هذا الشيء؟ حمامة السلام. بتعرف بشو هالحمامة بتذكرني؟ بتذكرني بالقندص والبطة. شو؟ مو صحيح، هي حمامة وهذا الشيء واضح. رسمها الفنان الإسباني المناضل بيكاسو. واحد مثلك بيكاسو اسمه. وهي حمامة السلام تبع أركاش. ليون أنت جنيت؟ هي حمامة. شو دخل الحمامة؟ أنت هون شو كنت بدك تكتب؟ السلام والصداقة. نقلتها من كتاب تعلم الهيروغليفية. كان لازم تطول هذا الخط. أنت بتعرف هيك شو معناها؟ الكره، روح طولها. لا توسخ لي الجاكيت. هلا المهم ما تمطر لأنه مانا جايبين الشماسي. لا تفاول هلا، الجو ما بينضمن. شوفوا هيك. معقولة أحسن نوعا ما. قولوب صورني يلا. لا تغير شيء، أنا مزبط الدقة. افتح الغطاء قبل ما تصور. شو غليظ. يلا يلا. بعتذر منك ما كنت منتبه. حصل خير. وين وزارة الخارجية؟ ليك. شكراً كتير. وأرباط. هنيك. شكراً لإلك. طيب رح أروح. ايه أكيد، موفقة. بالإذن. أركاش. ايه شو رأيك تصور؟ انتبه تطلع مغبشة. 1 2 3. موتيا. معناها قرروا يعلموا الكل على لعب الجولف. هاي بدعة جديدة من الرفيق فيدوتوف. شو هالقسم اللي بعتني عليه يا رفيق إيفانوفيتش؟ كأنه جمعية خيرية. شو يا قريشة؟ لشو كنت متوقع؟ وين كنت مفكر حالك رح تتعين بعد المصايب اللي عملتها بحقول المريخ؟ لك مو بس من اللجنة المركزية رح تتقلع. بالوقت الحالي اقعد معهم شوي وخليهم عم يلعبوا بعيد عن العين، أحسن إلي وإلك. هذا لبين ما ينسوا عملتك ويرجعوا يرضوا عنك
الجماعة اللي فوق. بس أنا ما بعرف ضل قاعد رفيق إيفانوفيتش. تعلم جريشا، تعلم. وين المشكلة؟ رفيق إيفانوفيتش، شو؟ طالبينك على التليفون ضروري. مرحبا. عفواً. روحوا انضموا لمجموعتكم بسرعة على السريع. لا أعطيه لافتة لهذا الشاب. رح أخذ هي منك، ما بدنا اجتهادات شخصية. هي حمامة سلام. تعال معي. أعطي يعني وحدة لهون. هي أحسن، المجد للعمل. ليكوا تفرجوا. أعطيني إياها. حضرة الرفيقة؟ بعرفك عليها؟ ليش بتعرفها؟ لا بس بنتعرف. لا يا أنسي ليون، أنت اللي لابسة فستان عليه زهور. ليون هاد إليك. مبروك. ليكي هو حدا ظريف كتير، ديري بالك عليه. بكاش. ناطرة رفقاتي هون. أركادي. كلافديا. تشرفت بمعرفتك. عيد عمال سعيد. وإلك كمان 1 أيار اليوم العالمي للتضامن مع العمال. شو عندك بعد العرض؟ ولا شي لحد هلا. منلتقي على 3 عند بيت ينابيع الطلائع. موافقة. بس ما بعرف وين هي. طيب وين بتعرفي؟ بعرف جوركي منيح. قاري عنه. قصدي الحديقة. بعرف، كنت عم امزح. معناها على 3 بمدخل حديقة جوركي. شوفك. ماتيلدا على البيت. الرفيق إيفانوفيتش بده يروح ضروري على الكرملين. خير، شو الموضوع؟ ما بعرف أي شيء. بلومني. طيب جاية فورا. اجوا رفقاتي. يلا بالإذن. سلام. انتباه، استعداد بالضحكة وبالفرح وبكل الحيوية. خلينا نمشي. يا رفاق، لو سمحتوا عنا اجتماع ضروري، مشان هيك بتمنى من الكل يدخل على المبنى. ايه نعم، في اجتماع طارئ بخصوص الرفيق شويكو. يعني في حرب؟ الموضوع هيك شكله. طيب ليش سحبوا موظفين الخارجية من المسيرة وبدهم يعملوا اجتماع طارئ؟ أنا مالي مطمن. والمدير الجديد يعني هاد صدفة؟ ايه، وكمان ضابط الانضباط مختفي. بيركوف لسه لهلا ما اجا. ايه بعرف. والإدارة لهلا ما حكوا أي شيء؟ لهلا ولا كلمة. خلينا نبلش الاجتماع. أول شيء عيد عمال سعيد. للأسف ما قدرنا نحتفل مثل ما لازم. ها رفيق فيكتور، تفضل أعطينا التقرير. يا رفاق، مثل ما بتعرفوا صار عنا حالة طارئة، والأمريكان بيّنوا لنا وبيّنوا للعالم وشهم الحقيقي. ما في شي مخبى. من 4 سنين وطيارات التجسس الأمريكية فوق أراضينا، فاكرين حالهم ما لنا عرفانين فيهم. وآخر تصرف وقح اليوم الصبح عملوه فوق منطقة فيكتور، أنا آسف على المقاطعة، بس مو الكل هون عندهم تصريح.
يا رفاق أنا عندي علم بكل شيء، وبظن حديثكم هلأ هو عن طيارات التجسس، ما هيك؟ رسمياً هن تابعين لناسا، بس كلياتنا بنعرف كتير منيح شو عم يعملوا. إذا ماني غلطان يا مدير قسم تحليل المعلومات، لحد هي اللحظة أنت ما عندك تصريح، وهذا اجتماع هو مغلق. بصراحة يا رفيق باللجنة المركزية خبروني بكل شيء، ومن ضمنها هي الأمور. بس أنت ما عدت باللجنة المركزية، ومستوى القسم تبع حضرتك ما بيسمح لك بنوب لا تحكي بهالاسلوب ولا بهالموضوع. إذا الرفاق بيسمحوا لك تبقى بالاجتماع أهلا وسهلا، أما أنا فبعتذر منك. وين القسم الأول لو سمحتي؟ فوقنا دغري، على اليسار بالكوريدور. أنا اسمي بيريكوف، وأنا بكون المدير الجديد لقسم تحليل المعلومات. بدي أشوف المدير اللي هون، الموضوع ضروري كتير. زفيتاتشكا دخليه فورا. ممكن؟ تفضل رفيق بيريكوف. كولا؟ غريشا. مرحبا. أهلا وسهلا فيك. بس كيف أنت؟ أهلا وسهلا. شو رأيك بهالمفاجأة؟ تفضل عود ارتاح. شو غريغوري؟ بتدخن؟ تركته.